وزير الصناعة والتجارة المغربي السيد رياض مزور، أهلا ومرحبا بك على شاشة CNBC. شكرا على الاستضافة غلا. نبدأ بداية بالمشاركة المغربية في دافوس ممثلة بالوفد الرسمي. إلى حد الآن ما الذي أنجزتموه وماذا عن مشاركة الوفد؟ كانت مشاركة قوية من طرف المغرب، حيث دافوس هي مناسبة للقاء بعدد من الشخصيات السياسية والاقتصادية والمستثمرين في كل أنحاء العالم. ما استنتجناه من هذه اليومين هو أننا كان عندنا أكثر من 40 مقابلة ثنائية مع عدد من المقررين والمستثمرين الاقتصاديين، وكاين بوادر باش يكونوا أكثر من 6 أو 7 مشاريع ضخمة مستنتجة من دافوس. طيب، خلينا أبدأ اليوم بالصناعات القوية في المغرب، أبدأها بصناعة السيارات، هذه آخر الأخبار. كم ترصدون للاستثمار في هذه الصناعة، وإلى أي حد أنتم واثقون أنه مقدرتكم على تصنيع سيارات قابلة للتنافس اليوم وعلى فئات عالية؟ هي هذا إنجاز حصل، تحصيل حاصل. أول سيارة بتتباع في أوروبا منتوج مغربي، والثانية أيضا عندنا قدرات إنتاجية اللي تصل ب 700 ألف سيارة منتجة في المغرب سنويا، وحنوصل إن شاء الله في 3 سنوات المقبلة إلى 1,000,000، وفي 8 سنوات المقبلة إلى 2,000,000. يعني المغرب هو مصنع السيارات الأكثر ممكن تنافسية في العالم، الثاني أو الثالث. عندنا نسبة الإنتاج، نسبة الإدماج، يعني كلفة قطع الغيار اللي بتدخل في السيارة 69% في المغرب، بتتصنع ب 250 مصنع وبتشغل 220 ألف كفاءة مغربية. أذهب إلى الفوسفات، المادة الحيوية الكبيرة جدا، تعدون من أكبر المصدرين لها في العالم، وهي بالعكس المادة الحيوية الأكثر. كم نسبة مدخول المغرب وإيراداته من عملية تصدير الفوسفات؟ نسبة إدماج الفوسفات، أولا الفوسفات بيتطور إلى أسمدة. المغرب أصبح أكبر منتج للأسمدة في العالم، والفوسفات أيضا مادة حيوية للبطاريات للسيارات الكهربائية. نسبة إدماج الفوسفات في الناتج الداخلي الخام تقريبا في المغرب 6-7%، ونسبة الفوسفات في الصادرات المغرب تقريبا 20%. دعنا نتحدث عن الصناعات الأخرى. تستهدفون أن تشكلوا التكلفة الأقل في الهيدروجين الأخضر، وأنا أسميه المارد الأخضر القادم. إلى أي حد أنتم مطمئنين أنكم حتكونوا الأكفأ في المنطقة؟ أكفأ في العالم. احنا عندنا تكلفة إنتاج الهيدروجين في المغرب حسب كل التقارير من 3 الأقل تكلفة في العالم. المنافسين هما شيلي أو السعودية أو أستراليا، ولكن كل واحد عنده منطقة جغرافية، يعني ما فيش تنافس. المغرب هو قبلة إنتاج الهيدروجين بأقل تكلفة بامتياز. لدينا عدد من المشاريع ومشاريع الاستثمار قوية لإنتاج الهيدروجين، منها مشاريع مغربية. مشروع مغربي اللي عنده علاقة بالفوسفات اللي هو مشروع الOCP بنسبة استثمار 13 مليار دولار لإنتاج أكثر من 1,000,000 طن للأمونياك. نذهب الآن إلى التجارة. كم تبلغ اليوم حجم التجارة الخارجية للمغرب؟ حجم التجارة الخارجية للمغرب تقريبا 100 مليار دولار، وهي ازدادت ب30% من سنة إلى سنة أخرى، وإحنا الانتظارات ديالنا هي أنها تزيد ب20% في السنة الحالية. الكل يتحدث في دافوس عن ركود اقتصادي عالمي داخل في 2023 لا محالة، والكل خائف من الركود التضخمي وارتفاع أسعار الفائدة. كيف سيؤثر ذلك على قطاع الصناعة وعلى التجارة أيضا في المغرب؟ في كل أزمة في فرص، والمغرب لما بتشوف ان كانت ازمه قدره شرائيه، احنا السوق اللي بنصدر له سيارات مثلا هو السوق الاوروبي، في ازمه القدره الشرائيه لاوروبا، ونسبه مبيعات السيارات في اوروبا انخفضت ب 26% السنه الفارطه، ولكن نسبه مبيعات المغرب للسيارات لاوروبا ازدادت ب 50%. يعني في كل ازمه في فرصه، والمغرب حيقود كل الفرص. بالنسبه لسعر صرف العمله، هل سيشكل فارق بالنسبه للمبيعات؟ لا، صرف العملة هو متوازن، هو مبني على 60% أورو 40% دولار، وهو متوازن. من هم شركاء المغرب اليوم التجاريين بالدرجة الأولى؟ أكبر شريك تجاري هو الاتحاد الأوروبي اللي بياخذ 65% من الصادرات المغربية.
ثاني اكبر شريك هو الولايات المتحده، وانتم بتعرفوا ان لدينا اتفاقيه تبادل حر مع الاتحاد الاوروبي ومع الولايات المتحده، وثالث اكبر شريك هو الخليج. الكل يتحدث عن استمرار التأثير السلبي للحرب الروسية الأوكرانية التي لن نعرف حتى الآن مداها إلى متى، فبماذا تأثر المغرب من هذه الحرب؟ تأثر بالغلاء، أولا بالغلاء. القدرة الشرائية كانت لها أزمة، وكان لازم يكون تدخل للحكومة عشان القدرة الشرائية للمغاربة والتضخم ينخفض. وإحنا مفتخرين بأننا من الدول في العالم اللي عندها أقل نسبة تضخم، يعني يتجاوز 6%، ولكن كان عندها أثر بالنسبة للقدرة الشرائية للمواطنين، وهذا انشغال يومي للحكومة المغربية. كم تقديراتك لمعدلات نمو قطاع الصناعة في المغرب في نهاية هذا العام؟ أكثر من 5% إن شاء الله. وأبرز الصناعات اللي يعتمد عليها المغرب اليوم بغير الصادرات؟ صناعة السيارات وصناعة الطيران وصناعة الأدوية والصناعة الغذائية. كل التوفيق لكم السيد رياض مزدور، وأنت وزير الصناعة والتجارة المغربي. شكرا غلا على الاستضافة.